يعني هسه؟ ايه هلا صار. ايه شو سويت حتى زبطت الصوت؟ ما سديت المايك ورجعت. يا ابن سوريا. ايه حبيبي. تقدر تشحن لي شدات؟ والله يا حبيبي انا ما بحسن اشحن لك شدات. على اي اساس بدي اشحن لك شدات؟ بعرفك بتعرفني؟ مين انت يا عمري حتى اشحن لك شدات؟ شلون يعني؟ okay. شلون بتطلب انت من واحد شدات واحد ما بتعرفه؟ ولا هيك خلص درجة اترو مشت هي الشغلة. هلا الشاطر بيجي بيصير بيسحب شدات من العالم. ما بتصير يا عمري، ما بتصير. اسف حبيبي، اسف. ولا يهمك حبيبي، ولا يهمك. لا تطلب من حدا، ايه تعود لا تطلب من حدا، الله يرضى عليك. انا هسه بقدر. تعال فيكتوريا تعال. يلا جايك ضلعي. تقول ابن سوريا وقف وقف. الله. سيارة. يلا اذا بعطيك سيارة بصير ابن سوريا، واذا ما اعطيتك سيارة بكون ابن مين معناتها؟ عم يطلع عينكم شو بتشحدوا؟ لو كنت اترو صح؟ ايه روح شوف الفيسبوك. لو كنت اترو صح. السلام عليكم. لا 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 لحظة بس معلش، لو كنت اترو صح ابعث لي سيارة ترى. شحت يا حامد نهاية الوقت. لا لا. السلام عليكم. لا نبي نشوف نأكد سلام. طيب السيارة كم شدة؟ كم شعبية؟ السيارة كم شعبية ينطي؟ 2200 صح؟ السيارة 2200 شعبية. شنو برأيك؟ ب 10000 شعبية. واحد. تعال تعال. شنو رايك؟ شنو رايك ب 10000 شعبية؟ اوف اوف اوف.